مرحبا بكم محبي قصص الخراز في قصة مختصرة من قصص عبد القادر الخراز. قصة الخراز: خيانة الأمانة والجريمة الكاملة. في مدينة القنيطرة عرف التاجر سي محمد بنبل أخلاقه وثروته. كان شخصاً محبوباً يذهب كل يوم إلى السوق، ولكن في أحد الأيام اختفى عن الأنظار. أبلغت عائلته الشرطة، وبدأ المحقق عبد القادر الخراز وفريقه في البحث، لكن لم يعثر على أي أثر له. خيط الجريمة. مرت الأيام، وبعد أسابيع من التحقيق انتبه الخراز لشبح شخص يعمل مساعداً عند التاجر. هذا الشخص رغم الحزن الظاهر عليه في جنازة سي محمد كان قد اشترى دراجة نارية فاخرة فجأة. أثار هذا الأمر الشكوك في قلب الخراز. استدعى الخراز المساعد للاستجواب. في البداية أنكر كل شيء، لكن الخراز استخدم أسلوبه المعروف في الاستدراج بالهدرة. سأله سؤالاً بسيطاً: لماذا رائحة الصباغة قوية في محلك رغم أنك لم تكن تنوي الإصلاح؟ ارتبك الرجل وبدأ يتلعثم. النهاية الصادمة. بعد الضغط والتفتيش الدقيق للمحل، اكتشف فريق الخراز جداراً صغيراً تم بناؤه حديثاً، وعندما تفحصوه وجدوا خلفه جثة سي محمد. تبين أن المساعد قد قتله طمعاً في حقيبة المال التي كانت بحوزته، معتقداً أنه ارتكب الجريمة الكاملة بدفنه خلف الجدار. العبرة. كما يختم الخراز قصته دائما بعبارته الشهيرة: رهمك ينش جريمة كاملة، محذرا من مغبة الطمع في أموال الآخرين، ومؤكدا أن يد العدالة طويلة وستصل إلى المجرم مهما اختبأ.